اهلا وسهلا فيكم اصدقائي، درس جديد من سلسلة دروس ال Logic Pro. اليوم رح نتعرف كيف بدنا نساوي مثلا اول الغنية بدك تخليها هيك، يعني على مهلها هيك بتبلش مثلا شوي شوي بتبلش وشوي شوي بتنقص، مثلا اسمع fade. هلا بدنا نعلمكم هاي الطريقة كيف بدكم تساووا هالشي. طبعا مثل ما قلنا لكم اصدقائي، هلا بدنا نساوي، بدنا نعلمكم كيف تكون بتساووا مثلا صوت او موسيقى بتفوت مثلا على الغنية، انت بتغني او بتعزف شيء بيفوت تدريجيا اسمها fade. يعني كيف بدك تساوي هاي الشغلة، بيفوت تدريجيا على الغنية يعني، واخر شي كمان تدريجيا لحاله بيوطي الصوت حتى يخلص. كيف بدنا نعرف هذا الشي؟ طبعا بيكون عندك مثلا project مفتوح او غنية او عزف او ايقاع شو ما كان، بتجي لهون، بتكبس هون، هون بتكبس هون، بتجي على fade، بتكبسه هيك، بتجيب هون بدك تحدده الايقاع او شو ما بدك، بدك تحدده الشي اللي بدك تحدده من هيك بدك تساوي. هلا بدنا نشوف كيف تدريجيا رح يفوت على الايقاع. طبعا مثل ما شفتوا اصدقائي، هيك بدك تسوي من البداية تبعها. اذا بدك تسوي مثلا النهاية تبعها كمان نفس الشيء، بتروح على النهاية مثلا، بتحدد هيك، بتحدد، بتجيب الموس بتحطه هيك، بتحدد قد ما بدك، بدك تحدد يعني بدك يكون قصير طويل. طبعا هون بدك مثلا بدك تكبره مشان تعرف وين لحد اي درجة بدك تسويه. وهون اذا بدك تشيله طبعا سهلة كتير، بتجيبه لهون وخلصت راحت يعني. وهيك كمان بدك تسوي هيك كمان نفس الشي، نفس العملية بدك تشيله. اذا مثلا بدك يكون مثلا هون طويل شوي وهون يكون مثلا بدك تزيده من هون او بدك تنقصه من هون او شو ما بدك، فينك تتحكم فيه بكل سهولة. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، استفدتوا منه اصدقائي، وبتمنى من الكل يلي ما اشترك بالقناة يروح يشترك بالقناة ويفعل الجرس.